السلام عليكم يا المشاهدين، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم ويجيكم. توحشتوني، عارفه توحشتوني، لا بكم في قلبي. عواشر مبروكه عليكم، تدخل عليكم الصحة والسلامة. اجبرتوا اللي كنتواجدوا اليوم في مرجان، جينا دويره نشوفوا نشوفوا التخفيضات ونشوفوا الزين اللي كاين في مرجان، وها نتوما معنا في هذه الجولة. نتوما بدينا بالورود الطبيعية والشجرة بوناني ها هي، الشوكولاطي موجود، التومه زين، هادشي زين. شوف هاد Ferrero Rocher شحال زينة ياسين، والله حتى زين هادشي. هذاك اللي كانت كتعجب، هو كانت كتعملها 50 درهم، دابا 60 درهم زادولا. الاجواء في مرجان. حتى هذا عاملين فيه promotion. هنا ما يكونوش كيبيعوا ديك السبوره بيني وبينه. ها نتوما على مرجان، جاب الريغالوس وجاب الكادوس. ها نتوما هادشي زين زين، خصها الفلوس اخوتي. اللي بغى الديكورات، اللي بغى المناظر الزينة. شوفوا هاد القط، هاد بوبي. شوفوا الكوادروس، الله الله ناري طالع، كلشي زين هنا. ما ندير بيها، اش غندير بيها؟ هانتوما هادشي زين في الديكورات. ها البيزان، شوفوا البيزان، الشمع دبوناني ها هو في الحميمر. هادشي زين زين زين. نتوما خوتي، هذا اللي بغى داكشي ديال حساب التصوير وكاميرات وميكروس كلشي، اختص بكلشي، يعني عنده جميع الحاجات عنده هنا. كبيدات ديالي الصراحة الله توحشكم المشاهدين، والله العظيم الا توحشتكم. شحال نزلتكم شي فيديو، شحال ما صورت معكم في اليوتيوب، لان اغلبية الوقت كنخدم في التيك توك، كنفتح اللايفات في التيك توك، وكنتمنى تابوناو عندي في التيك توك. عندي التيك توك فيه ام ياسين وادم، نفس الاسم ديال القناة عندي في التيك توك. والصراحة الله كنتهاودوا كنتونسوا، تقدروا المشاهدين تقدروا تطلعوا معايا حتى في البيس تما في التيك توك. المهم ما علينا خوتي الحبايب، كيف ما قلت لكم البارح خرجنا، ما كملتش معكم فيديو، ما صورتش معكم اكثر، وملي رجعت للدار رجعت مهلوكه وعييت مع البرد، نتوما عارفين مع الحكم ديال البرد بزاف ما كنقدرش نخرج، ما كنقدرش نمشي بزاف الحاجات. بغيت نشارك معكم شي حويجات اللي شريناهم ونشاركوا معكم التقضيه ديالنا ان شاء الله. ملي نكمل انا راه محمد ياسين غيدخل يشارك معكم التقضيه اللي تقدينا. وشكرا لاي واحد اللي كيعاونني وكيساهم معايا، الله يجازيكم بخير والله يرحمكم الوالدين. هذا بفضل الله سبحانه وتعالى وثم بفضل ديالكم، لان دائما كتساندوني كتوقفوا معايا، واخا ما بقيتش كنبان لكم هذاك الناس كتسول فيا لا خاطيكم. المهم اول حاجة قلتي الصراحة الله انا غنطلب منكم طليبه الله يجازيكم بخير، اللي قدر يوفر لي هادو، لان في المغرب قلبت عليهم الدنيا ما كنجبرهمش مقطوعين. وهادو هاد البوشيطات هادو راه عندي شحال نقول لكم، بلا بيهم ما غنقدرش نعيش، لان هادو هما بوشيطات ديك الكلوه اللي كيجيو لاصقين في الجوب هنايا. مشكلة هاد الايام قلبت عليهم المغرب طنجه كاملة ما لقيتهمش وتعذبت الصراحة. وهادو شريتهم qualité ديالهم ماشي حتى مزيانه، كنركبها اليوم غدا كتمشي لها، لان هادو ال qualité ماشي هي هذيك، لان كندير ولا مزقت لها هاد البلاصة هادي كطير دغيا. دابا الله يجازيكم بخير اللي قدر وجبرهم لي، الله يرحمكم الوالدين. ها هما فينهم هاد البوشيطات هادو الكلوه، اللي قدر يجبرهم لي الله يجازيكم بخير الله يرحمكم الوالدين، وقدر يصيفطهم لي الله يرحمكم الوالدين. ودابا بغيت نشارك معكم، شريت لان بالحكم البرد اخوتي، ولا كنشري حوايج مرة في العام، ما كنشريش يوميا. قوستن إيسواكيكي. شريت هذا الخريطي هذا، ها هو فين هو مزيون وواسع ووافي صراحة الله. واخا لبس بيجامات من تحت، خرصات بيجامات، المهم غيجي وافي مزيون. شريت هذا الخرصي هذا على هذا الشكل هذا مزيون الصراحة الله. وشريت هاد الريبيكا هادي سخيخنا يا خوتي، شحال نقول لكم ولا قلتي الريبيكا الصراحة الله سخيخنا بمعنى الكلمة. ها شتو سخيخنا ويدا طويولين هيدا، وصراحة نسخن بها في هذا البرد معانا الحكم ما عنديش الصراحة. عاود دابا مير سهل عليا الله نشري شي جوج البيجامات، البيجامات ما بقاوليش، ما عنديش بيجامات. هادو شريتهم نولدي ياسين تقشرات هيدا، شريت له واحد باكية تقاشر. التقاشر حنايا عندنا مشكل في التقاشر، والله العظيم عندنا مشكل في التقاشر. وانا شريت التقاشر بحال لان كنشري دائما بحال هيدا. محمد ياسين كيبقى يلبسوا لمي كنبغي نلبس تقاشر ما كنجبرومش. نتوما عارفين انا ما كنلبسش الصباط، كنلبس التقاشر باش نتفادى. مشيت شريت تقاشر طوالين وغلاطين باش ما يلبس لي شي ديالي، وفي نفس الوقت هادو غيمشيو لي مع هاد اللبسه هما وهادو. دابا خصني نشيلهم هي شيشان. ديك الساعة قولوا لي كيفاش نعملوا شان، واش في الكحل ولا في ال bleu cassé. وشريت خرصيه اخر عاوتاني، هاد ال rose ولا المهم ما عرفاش شنو كتسميوه، حتى هو مزيون الصراحة الله. ها هو فين هو كيف ما كتشوفوا، شريتو حتى هو وماشي شي غاليين صراحة الله، ما غاليين شي. هادو كاين واحد 130 درهم، واحد 140 درهم، يعني ماشي غاليين فهمتوني. شريت هاد الطربوش هذا ب 40 درهم، هاد الطاقية هادي صراحة مزيونه وسخيخنه على حساب البرد في الزنقة. نتوما عارفين انا عندي العملية د الراس من هنايا، ضروري خصني نعمل الطربوش باش كتسخن لي راسي، لان عندي مشكل ولا راسي طاحت عليا السمراء ولا البرودة كيبقى يحرقني بزاف. وشريت هاد الطريبش، عندي واحد في كحال وبيض، وهذا عندي شريته باش نبقى نبدل فيه. وهما نساش يدي هما اللي عندي فيهم المشكل، كيبردوا لي بزاف. شريت هاد الوانطيس عاوتاني، هادو شحال كانوا؟ 39 درهم هاد الوانطيسات هادو، وصراحة مزيونين على حساب البرد، لان انا قلت لكم انا البرد ما كنقدرش عليه، وما كنقدرش البرد، انا والبرد ما كنتفاهموش الصراحة الله. وبغيت الصراحة الله نشارك معكم واحد النهار ديالي، خرجت المهم فوجت، وبنادم كيخرج شوية لان صراحة مده طويلة ما خرجتي، تقريبا شي 20 يوم. ومع جاو الناس طالعوا عليا، عطاوني واحد بركة هي هذيك باش خرجت تاخرت بها وشريت الحويجات عاوتاني. وبنادم كيعيش، هذا هي الحياة اختكم كريمة. والمشكل اللي كيخليني ما كنزلش في اليوتيوب حيت اخوتي الحبايب في اليوتيوب راه ما كايناش مذاقي، راه كنصور معكم راه ما كايناش، يعني وهنا كنصور وصافي، يعني ما كايناش شي مداخيل ولا شي حاجة، لهذا ما بقيتش كنزل بزاف، هذا هو المشكل. وشكرا بزاف وخليكم مع ياسين. المهم اخوتي هانتوما جبرتونا دابا جينا للدار، وديما في الصباح الوالدة عيات بالليل فهمتو، نتوما كتعرفوا بنادم كيجي كيعيا. ونكمل لكم السخره اللي تخرنا، جبنا هاد السينيكرو هادي ديال العود، جبنا ليها عاوتاني كروه زرقاء هادي ديال الدار، وهادي كنجفف بها. هنايا هادي واحد الطاقية 5 لتر الزيت، واحد جوج ديال المعطرات عاملين فيهم promotion، السكر، الفريد الرسمي اللي عاود جبرنا تا هو promotion، الصابون ديال الحوايج. وهنايا عاود هاد الصابون د القشوع تصلو بهم القشوع داكشي، جبت الضامط د كنور، التون، واحد التون، واحد مايونيسا هكذا هادي مزيونه. ولا هادي واحد 4 دراهم هي كيجيو promotion، الحلفه د القشور، وهذا داك الخل ديال الليمون صافي. بالنسبة للخضره، الخضرة عاود جبنا هنايا الليتشين، واحد شوية ديال الليتشين، جبنا هنايا ربيطه ديال الربيع، وواحد شوية ديال البنان، البصله ها هي حتى هي بصله. كتعرفوا بنادم باش يقاد بطاطا هنايا الاخوان، هي بطاطا خربيطه بالنعناع. هنايا شوية l'avocat، شوية ليمون هكذا، وكيلو دجاج هكذا باش نديباني بيها، ومطيشه ضروري. المهم هادي هي السخيره ديالنا. وجبنا لي خياعه ولا المعطر حتى هو لي خيا ومعطر وصافي. هذا ما كان الاخوان، نتمنوا تعملوا like، والحليب حتى هو، ونتمنوا تعملوا like و subscribe وتابونوا معنا في القناة. والسلام عليكم الاخوان، وقناة نقول لكم السلام عليكم.